سوربريز اليوم ومعايا صديقة قبل ما تكون منال العمارة دونك مرحبا لبست مديت على تقلد فيا منال اكزاكتومون. عسلامة الناس الكل اللي تسمع فينا. الضحكة اللي خرجت على خاطر مسيو بيلال اللي يعمل معايا في الانترفيو هو لابس دي لونيت، دونك انا زاده قلت اون طونك زعما نحب نعمل ستار، دونك خلينا زاده مرايات كيف هو. علاش زعما انت توي ستار منال سامحني ما انت مش زعما لا جو مي كونسيدير با كوم ايتون اون ستار، انا جو مي كونسيدير كوم ايتون منال العمارة. منال العمارة شكوني منال العمارة؟ ستار من الاخر بالكل. وان توكا باش تقعد منال العمارة معنا في شمس فهم، باش نحكيو على برشا حاجات، باش نسمعوا برشا موسيقى نتاعها هي بيان سور، بتيت زاد ان بتي لايف هكا على الطاير. افيك بليزير. دونك فوالا باش نحكيو معاها زاد على ان événement qui s'est produit hier qui est très très important je vais dire et فرحت عبد انت زوز on va dire ولا عائلة. فرحت عبد ان بارتيكولير دونك اسمه زهير، مش باش نقول على حكايه خلينا نحكيو عليها من بعد. اما مانيش انا وحدي، معايا توت اون ايكيب ومعايا برشا ناس واقفين ورا ليفينمون هذا تنحكيو عليه من بعد شويه. دونك زهير اليوم فرحان. البارح il a eu le plus beau jour de sa vie. زهير c'est un jeune que j'ai rencontré قال لي انا j'ai un rêve يا اخي انا فرحته. بعد نعرفوا كيفاش بعد نحكيو بيان سور، باش نحكيو زاد على التورني نتاع منال العمارة، البريباراسيون نتاعها، منال العمارة لي فواياج نتاعها، منال العمارة التصاور نتاعها. نحكيو على هذا كل بيان سور في هابي اورز. مي تو سويت نسمعوا موسيقى ونرجعوا معكم شويه اخر. هابي اورز وكلت حاجة بنينة نسيت تعطي بامو اللهم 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 والله اللهم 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 ونحب ونعشق امو. للبحر خرجته من البحر ودخلته للبحر خرجته من البحر وكل موج ولا خطر الناس علينا تلموا ونحب ونعشق امه.
منال العمارة 23 دقيقة انتوكا هنا تقول حال اللوج نتاع مكياج نتاع واحد ديفيلي دو مود حاسين بحذايا هنا منال العمارة عرفت مرحبا بك انتوكا سا في بليزير يعيشك ميرسي بوكو حتى الناس دا فرحانة اللي بحذاكم اليوم باش نحكيو اليوم لوتر فاساد منال العمارة بالاس ازي منال يسايب تليفون تصويره بركة سيلفي هبطها على الباج الجماعة الكل اللي قاعدين يسمعوا فينا تمشيو على باج منال العمارة وتشوفوا التصويره اللي باش نعملها تو دو سويت البليل زدت تهبط تو سويت اوكي تصويره نجمو نحكيو بون منال العمارة مانيش باش نحكي على لا البوم لا نحكي على اغنية لا نحكي على حتى شيء سي با سكي مانتيريس اجوردي باش نسمعوا موزيك نتاع منال العمارة سكي سور باش نسمعوا اغنيات منال العمارة مي اليوم نحب نحكي مع منال العمارة حاجات اخرين نحب نحكي منال العمارة نحب نعرف منال العمارة شكون سي كي لا في اون فادير معناتها اللي طلعت هكايا البنيه اللي تصور في روحها ديما معناتها تهبط في تصور على الفيسبوك كي فا ان تي بو بارتو معناتها من لي ديني غالا لي فيستيفال لي سواغي كل شيء معناتها نحب نعرف شكون هي البنيه هذيا وقتاش جات كيس كي لانتيريس دون سا في علاش اخترت الموسيقى مثلا كنت نجم تختار حاجه ونعرف نتذكر اللي انت زاد تضرب جيتار نو piano. Voilà, piano, voilà. Je suis pianiste. Et de formation, je suis pianiste. عملت conservatoire. علاش نعمل في الحاجات هذوما الكل هكايا. La musique, j'adore. Et j'ai ce qu'on appelle la joie de vivre. Je croque la vie à plein dents. أنا إنسانة ياسر positive. أعوذ بالله من كلمة أنا مش كلش منال ديما تحكي تقول أنا لا الحقيقة جو سوي تري بوزيتيف وحتى الناس اللي كي مونتور معناتها جيساي دو مونتوري دو ناس العباد كي سون أوسي إيجابيين بوزيتيف حتى كي واحد يقوم الصباح ويبدا ديجا هو فادد يتعدي له نهار خايب alors كي يقوم الصباح ويبدا عامل جو حل شباك ويقول النهار اليوم باش تعدي لي طيارة كل شيء حتى العكس يحشم على روحي ولا يمشي فهمت كيفاش مي منال العمارة معناتها جي لامبريسيون كو c'est une femme d'affaires c'est juste une artiste اللي تغني وكها j'ai l'impression que c'est une femme d'affaires qui se lève le matin tôt et qui termine tard le soir juste لخاطر عندها برشا حاجات تعملهم نهارك يتعدى vraiment très chargé نهاري معبي برشا انا اخترت باش نخدم برشا معناتها نعمل على روحي en premier lieu وحاجه ديما نقولها اللي peut-être برشا ناس ما يعرفوهاش انا قاعده نستغل في قرايتي انا عملت commerce international et je suis en train de نطبق القرايه نتاعي على ان برودوي اسمه منال العمارة دونك هذاك علاش ما نحشمش وقت اللي نطلع في التلفزه ولا وقت اللي نجي في الراديو ونقول راهو انا جو كونسيدير منال العمارة كيما ان برودوي و كو سي ان برودوي كوميرسيال نحاول باش نخدم عليه لو ماكسيموم صحيح انا نخدم برشا نخدم وما نتشكيش نخدم ووقت اللي لازمني نرتاح فهمت تاخذ معناتها tu prends du temps pour toi ناخذ وقتي لا كيك ناخذ وقتي sinon j'essaye de profiter au maximum تعرفوا سي با فاسيل باش واحد يعمل اسم فما برشا ناس يحبوا يكسروك شوكتك معناتها كيما نقولوا نحن يمات لي باتون دون لي رو فما برشا ناس يشجعوك زاده اون بو با بليغ ا تو الموند معناتها الموسيقى نتاعي تعجب ناس اما فما ناس ما تعجبهمش فما برشا ناس قالوا منال العمارة بون معناتها يكومبار منال العمارة نانسي عجرم اول ما خرجت معناتها تغني في كل الاغنيات معناتها ديما مثلا كيما مثلا بوخوخ معناتها فيهم كيك قاعده ما كومباري زاد الهيفا وهبي ما كومباري ليدي غاغا ما كومباري الحاجه اللي انا جو سوي فيير بها اليوم اللي انا في عام جي ريوسي باش نعمل ان ستيل اسمه ستيل منال العمارة معناتها توا فوالا اكزاكتومون توا يكلموني باش يقولوا لي منال راهو عندنا اغنيه في ستيلك انت ولا كي يسمعوا اغنيه يقولوا تيان هذا سي لو ستيل دو منال العمارة ولا الناس في الشارع ولا سور فيسبوك ولا كونت مو كونتاكت يقول لي شنو جديدك نستناو en fait ils attendent toujours البوز يستناو في الكلمه جديده شنو هي يستناو بعد بوخوخ وقطوسي والام وكيس كي فا يافوار دوتر والحاجه الباهيه في الحكايه هذه الكل سي كو الناس ils ont envie de savoir معناتها يحبوا يعرفوا شنو هي الطلعه الجديده اللي باش تطلع بها منال معناتها ولا اكثر من سيت كوم ولا من مسلسل اما جست حبيت لا مش حريم السلطان جست حبيت نسالك منال وقتاش منال باش تعمل اغنيه كي ني با كوميرسيال اون با دير اون فري chanson qui n'est pas commerciale mais une chanson كيفاش نفسرها معناتها اللي تتماشى مع صوتك خاطر صوتك معناتها on va dire صوت
باهي كمان معناتها بارابور à ce qu'on est en train d'écouter d'entendre معناتها في الساحه الفنيه التونسيه. وقتاش باش تعمل اغنيه كي ني با عملت انا اغنيه كي ني با كوميرسيال اما خرجتها في حاجه كوميرسيال. عملت سمعت عليك اللي هي لا ريبريز دو Someone Like You دو اديل اما خرجتها في ان ايفينمون كوميرسيال اللي هو سان فالنتين. دونك انا ديما نقول كي نهبط ان برودوي يلزمني نضرب بالبرودوي هذاك معناتها جو نو كونسوا با اليوم ما نشوفش روحي نهبط حاجه وما ننجحش فيها. بالنسبه لي انا سي كاتاستروفيك دونك جيتودي كل شيء معناتها. Someone Like You الريبريز نتاعك بالعربي بالتونسي اون فادير. شكون اللي خمم لك في الكليبات نتاعك انت؟ انا معناتها انت تعمل كونسيبسيون تاع الكليب انا نعمل كونسيبسيون نتاع الكليب. عندي اون ايكيب معايا دي كونسيي نشاوروا بعضنا. سي ان ترافاي ديكيب اما انا نقرر الحكايه. مي لا ريشيرش نتاع الكليب ما تو تروف با لي ناقصه شويه؟ كانت نجم تكون خير. سير كال بلان كانت نجم تكون خير. كان جا عندي اكثر فلوس نعملها ما خير اما انا عندي دي مويان. علاش عطينا فكره. لا ما نقولش. الكليب ديما ما عندوش حتى فالور خاطر الكليب الفالور نتاعو هي شنو يخليك انت تحس او فيت سي سا لا فالور. معناتها فما ناس كي تفرجوا على الكليب سخافتهم فما ناس تفكروا اون ريلاسيون نتاعهم فما ناس فوالا. دونك لا فالور دان كليب ماهيش في الفلوس نتاعو مي في بلوتو سكيل في سونتير للشخص اللي قاعد يتفرج عليه. انت ساتيسفيت بالكليب؟ انا جو سوي ساتيسفيت. انت خاطر تبيع في البرودوي ماني العماره. باش نفسرلك حاجه انا جو نو سوي جامي ساتيسفيت ا 100%. انا تخرج من الكاسكيت نتاع ماني العماره من البرودوي نتاعي. Tu ne te critiques jamais. Je me critique tous les jours. فهمتك. ما يعجبني شيء. bon من دعم فيه. لا من نعم فيه ما يعجبني شيء à 100%. يعجبني à 80%. نقول والله j'aurais pu faire mieux. كان جات عندي هكا راني عملت هكا كان جات فهمت. اما je suis très réaliste avec les moyens de bord و avec الخدمه اللي قاعده نخدم فيها معناتها وحدي. جيستيم اللي الحمد لله عامله ان برودوي ديفوندابل معناتها. واضح. باش نكمل معك شويه اخر بيان سور منال باش نحكيو على برشا حاجات. باش نحكيو زاد على ليفينمون اللي عملته البارح que tu as organisé on va dire mais avec l'aide de plusieurs autres personnes. Oui. نسمعوا جوست موسيقى ونرجعوا شويه اخر. اتوت. يلا. عزيزي ما يحبش مامو عيني ما يردش يا روحي يا عزيز قلبي ما يحسش حبوبي انا النوسي ونتربش بيه قطوسي جاوبني جاوبني يا حبي يا متعبني. هابي اورز نعمل لك البخوخو. انا هو اللي باش نعمل لك البخوخ اليوم. انا باش نعمل لك البخوخ. انت ما عندك ما تعمل اليوم ما عندك ما تعمل. انا ليسموا تو فيغ ليسموا فيغ توا تو في ريان موا جو في تو ان توكا من العماره باش نعمل لك البخوخ. نبداو نحكيو ساعه على الايفنت اللي صار البارح. جيت تحكي لي قلت لي بلال يا يو ان تروك فورميدابل من العماره. العباد معناتها كي تسمع سورتو نحن توانسه بيان سور دونك عندنا ان ارتيست ولا مغني ولا حاجه et il fait juste que chanter. Ils ont pas, on n'a pas encore l'esprit de connaître plus en détail l'artiste qu'est-ce qu'il fait dans la vie. وانا نعرف اللي منال عماره elle fait partie de plusieurs associations. صحيح. وتخدم ياسر في الكاريتاتيف في الهومانيتير تحب دونك برشا يقولوا منيل تعمل هكا باش توري روحك. نو سي با فغي. رانا نعمل هكا على خاطرني انا جي لا شانس اللي انا جو سوي كونو. دونك دو مومون اللي انا معروفه لازمني سي دو مون دوفوار باش نعطي المثل معناتها باش الناس الاخرين يشوفوا شنو هما الحاجات اللي نجموا يعملوهم. دونك وقت اللي انا ارتيست يبدا موجود في اسوسياسيون الاضواء تتسلط على الاسوسياسيون هذيك على خاطر يولي هو وقتها يلفي بينيفيسيي من النوتوريتي نتاعو للاسوسياسيون هذيك. دونك البارح ان ايفينمون صار طياره ياسر. احكي لي. طياره على الاخر. معناتها احنا اون ايتي اون لارم توت ليكيب اللي اون ا كونتريبيي. Je vais reprendre ça ce que tu as dit tout à l'heure في الراديو. قلت فما جاني un jeune قال لي j'ai un rêve منال et ce rêve a été réalisé hier.
Voilà, ce rêve a été réalisé hier, donc c'est le rêve de Zouhaïr. Zouhaïr, c'est un jeune qui fait partie de l'association d'aide aux handicapés à domicile. Il est موجودة في الحفصية. البريزيدنت نتاعها مدام بالسم زمانتر. البارح donc ça a été le grand jour pour Zouhaïr. كيفاه جا زوهير قال أنا comme toute personne عندي الحق باش نعرس ونحب نعرس mais je veux avoir un mariage féerique. فهمتك. الحاجه اللي هي معناتها فريمون تلموا العناصر الكل باش نحكي لكم دونك اكزاكتومون سكي سي باسي. الوغ زهير هو ومرته ربح مشاو الفاخر بيوتي سنتر وعملوا المكياج نتاعهم غاديكا وعملوا لي سوان نتاعهم وهي عملت شعرها وعملت المكياج نتاعها والفيرني وكل شيء. لبست روبه اوت كوتور من عند وسام بن عمر. مرحبا هذه بيبليسيتي غراتويت. مشاو لا شوف هذوما سو سون دي جون كي اون كونتريبيي. مي سي بيان سي بيان. انا ما نقولهاش معناتها ما نعتبرهاش دو توت لي فاسون. هديت له اغنيه ديكي ديكي دونك فوالا. داكور. دونك مشاو من بعد للسهريه نتاعهم اللي هي تعاملت في الاسوسياسيون في الحفصيه بقياده المايسترو هيثم. فوالا دونك لاسوسياسيون غاديكا كانت موجوده الفرقه نتاع المايسترو هيثم الهاني او كومبلي. مشيت غنيت انا وجي عماد عزيز. مسمودي عطى لي باتيسري الكل وكوكا عطات لي بواسون الكل. كان موجود ان فوتوغراف زاد سعاد موجود معنا ان فوتوغراف بروفيسيونيل. حاسيلو تو ا ايتي في فريمون دون لي ريغل دو لار. عملوا كذا فرحتوا زهير. فرحنا زهير فرحنا نحن لي زامي دو لاسوسياسيون جاو لي جون اي لي انفون دو لاسوسياسيون زاد جاو. سيتي فريمون مانيفيك معناتها تعدى عرس. انا بالنسبه لي انا Manel Amar, de ta vie. Quand je dis vie privée, c'est de ça que je veux parler, bien sûr. Hein. Mis à part l'artiste, c'est une personne, Manel Amar. Donc c'est une personne qui voyage, qui fait du sport, qui va un petit peu, je sais pas, dans des soirées, qui sort. C'est vrai. Donc on va parler de ça plus en détail. Juste, شوية غير نسمع موسيقى ونرجعوا معكم. الشمس من العمارة مرحبا بكم. ساعة اللي تسمعوا فينا في ابي اورس على شمس اف ام. دونك من العمارة قلت باش نحكي على الفي ان تي بو بريفي نتاعك. تفضل. هذا ياسين جيم. انا هنا للاجابه. تفضلوا يا هيدا. باش تعمل البخوخ وتحكي على قطوسي وتحكي على حد شيء وكل شيء ودرا شنو. ومن العمارة ما عندها حد. ما عندي حد. شكون قال لك؟ Je sais pas, je déduis. شكون قال لك؟ Je déduis. والله vu que une femme d'affaires, on va dire je te nomme tu travailles toute la journée. دليلك ملك تقول تخدم الصباح لليل. Tu es acharné dans ton travail كل شيء. وقتاش تلقى وقت ليك انت؟ عندي une relation amoureuse, عندي plusieurs relations amoureuses. En fait, je suis avec mon public, avec mes fans, voilà. Avec ma voiture, avec mon chien. Avec mes fans, non, عندي d'ailleurs Abdelaziz Asliman, un grand coucou اللي كنتي c'est un très bon fan, grand fan عندي أنا. سلطان زاد كيف مولا أحمد زاد اللي يسمع فينا الكلهم نحبهم نموت عليهم هما زاد يحبوني. et cet amour là me suffit pour le moment. وقتاش نفرح بيك؟ أنا ديما فرحانة. أنا باش نفرح بيك. أنا ديما فرحك. الفي بريفي نتاعي ديما نحبها تقعد بريفي. سي كلير. فرحت بخوك في امريكا وبعد مشيت لمونريال. اون ا فيو que tu étais à Montréal خاطر باش تحضر التورني نتاعك. Voilà, je prépare une tournée في مونريال للتوانسه اللي عايشين غاديكا. Je prépare aussi une tournée في فرنسا للجاليه التونسيه غاديكا. مي اهم حاجه واللي هي اهم حاجه خاطر اقرب حاجه هي تورني نتاع سي فسنين ان شاء الله اللي باش نكون موجوده في لي فيستيفال معناتها على كامل تراب الجمهوريه. جي في ان سورت سنه باش نقدم ان دوسيي اللي هو عرض كامل اللي هو ديجا قدمت منه مقطع باهي في الكونسير تاع القبه ديرنييرمون مع فارس كرم. دونك سي ان شو كامل اسمه منال شو. فيه دانس فيه العاب ناريه فيه سي ان شو فيت سي توت ان شو. معايا لو دانسور لطفي بوسدره اي توت سون ايكيب. معايا ليكيب نتاعي الكل بيان سور لي ميوزيسيان الكل. دونك اون فا اتر اون تورني سنه في الصيف.
ان شاء الله باش نحاول نعمل لو ماكسيموم دو فيستيفال باش نكون موجوده برشا في السود باش نحاول ندور معناتها في الجمهوريه التونسيه الكل فوالا دونك عندنا لي دات ولا مازال بكري شويه؟ لا لي دات مازالوا نعرفوا المهرجانات يعطيو لي كونفيرماسيون تاعهم ما اخر شويه. باهي نعاودوا نرجعوا معنا بارابور سا على لي دات وكل شيء مره اخرى بوركو با ان شاء الله. ان توكا انت ديما سي موجوده الحمد لله معنا il n'y a pas de souci, donc tu viens quand tu veux. فما جديد؟ جديد فما أغنية جديدة. دايوغ شمس باش تكون موجودة عندها الأغنية دي بصفة حصرية بيانتو إن شاء الله بعد الريزولتا نتاع الباك. دونك تو نجيو ونحكيو عليها الأغنية. واضح دونك ما حتى اكسكلوزيفيتي ما نجمتش ننطر عرفت. نعطيك اسم الأغنية. شنو؟ كان يسمعني بابا. كان يسمعني بابا؟ ديما بتلاقيها يا معلم كان يسمعني بابا. باهي والله باهي هذا. كان يسمعني بابا. Je m'attends un petit peu معناتها écouter quelque chose de فوالا دونك باش تلقاوها حصريا على شمس اف ام ان شاء الله بيانتو. كان يسمعني بابا. Ça fait plaisir, en tout cas, ça m'a énormément fait plaisir de t'accueillir اليوم. يعيشك tout le plaisir est pour moi. ديما نفرح كي نجي بحذاكم وديما نفرح كي تستقبلوني هكايا بالجو هذا الكل. دونك سما في دارنا هنا هنا. سي كلير في داركم و ça sera avec plaisir كي باش ترجع بيان سور تحكينا شويه على الاغنيه الجديده نتاعك وش تحكينا على لي دات نتاع لي فيستيفال اللي باش تعملهم ان شاء الله في تونس اي ايور. منال عماره ça m'a fait plaisir, merci beaucoup. يعيشك. ميرسي الناس الكل اللي كانوا معانا. بوسه كبيره. نسمع ستيفي وندر ماسترز ويخرج لكم زينه زيدي في اخبار شمس اف ام مع الاربعه ومن بعد ما تنساوش ساعه كامله غاب فرونسي دونك من الاربعه للخمسه بروفيتيزون ونرجع معكم شويه اخر. مرحبا بكم الناس الكل.